السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم: والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. هذه أخي الكريم 11 قسما أقسم الله بها في كتابه الكريم. والله سبحانه وتعالى لو أقسم قسما واحدا فهو عظيم، فكيف وقد أقسم الله في هذه السورة ب11 قسما؟ هذا دلالة على أن الأمر عظيم، وأن الله يجيبنا بعد هذا القسم وهذه الآيات بأمر عظيم يرشدنا الله إليه. فيقول الله سبحانه وتعالى: قد أفلح من زكاها، النفس وما سواها التي ألهمها فجورها وتقواها، أفلح من زكاها. وتزكية النفس ليس المقصود به أن أمتدح نفسي في المحافل وفي المجتمعات وبين الناس، إنما المقصود أن أفعل أفعالا وأعمالا أقوم بها تزكو بها نفسي، ويطهر بها قلبي، ويصلح بها حالي، وقبل ذلك كله يرضى بها عني ربي. فهذه الأعمال الصالحة يقول الله سبحانه وتعالى في مثل هذا الموطن وفي مثل هذا الرجل الذي زكى نفسه وطهرها: يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. فالله يرضى عنك إذا زكيت نفسك وطهرتها مما يدنسها ويجعلها في موارد الردى. وهذا يعني يتأتى للإنسان بمحافظته على أوامر الله أولا، ثم باجتناب نواهي الله ثانيا، ثم بالحرز أو بالحذر من الوقوع في الشبهات. فإذا اشتبه علي أمر أحلته إلى أهل العلم، فإن لم يعني يشفى من إجابة صاحب العلم صدري فأتركه وأجتنبه، لأن من اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه. وكل أمر فيه شبهة فأنا أبتعد عنه حتى ينجلي لي الحق وأراه أبلج. وقد خاب من دساها، أي من دس تلك النفس ودنسها ولطخها بالأعمال التي لا ترضي الله سبحانه وتعالى وبمخالفة شرع الله سبحانه وتعالى، وأن يعني يقع ويقر في نفسي نكران بعض الآيات وبعض الدلالات والأحاديث التي يعني يأمرني الله سبحانه وتعالى باجتنابها، وأنا من داخل صدري يعني أستنكر هذا النهي أو أستنكر لماذا أمرني الله بهذا الأمر. فحينما أقع في مثل هذا أنا أدسي هذه النفس وأنا أخالف شرع الله سبحانه وتعالى. حينما أقع في الصغائر فأصر عليها حتى تصبح كبائر، أنا أدسي هذه النفس. حينما أقع في كبائر الذنوب يعني مصرا ومستكبرا من غير استغفار ولا توبة ولا ندم ولا عزم على عدم العودة إلى هذا الذنب، فهذه كلها هي نكت سوداء تقع في النفس حتى يصبح القلب أسود مرباد لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا. فحينئذ تصبح هذه النفس أمارة بالسوء خبيثة لا يقبلها ولا يرضاها الله سبحانه وتعالى، بل ويوبخها منذ أن تموت. فالملائكة يعني تأخذها بأشد ما تؤخذ النفس، كأنه الصوف المبلول على الشوك. أما تلك النفس الطيبة فكأنها قطرة ماء تخرج من في السقاء. وهذا من لطف الله ورحمته. أسأل الله يجعلنا وإياكم من أهل النفوس السليمة ومن أهل القلوب الصافية النظيفة، وأن يجعلنا وإياكم ممن يقال لهم: يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. وممن يقال لهم: أبشروا بروح وريحان ورب راض غير غضبان إنه ولي ذلك والقادر عليه. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.